هنا يقول لك سي جي، كل السباق سيارات، بس هو فقط مختار الباص او هذه الحافله. فخلينا نشوف هل هو راح يفوز بالباص هذا لو ما يفوز بهذا الباص. ف okay حبايبي، مثل ما تلاحظون قدامكم، اجى بسرعة جدا قوية سي جي، وهنا حاليا بالباص هو، شوف، يمشي بسرعة جدا قوية وعبر كل السيارات. هنا انقلب انقلب ورجع عدل السياره. شوف، عبرهم كلهم بالباص هذا. طبعا ما اعرف عنده، اتوقع عنده mode تسريع في هذا الفيديو، اتوقع يعني mode ما تسريع عنده بيه. فايضا دخل في هذه المزرعه، ما اعرف شنو هاي، تذكرون المزرعة مال GTA San Andreas. هسه مين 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 مين؟ okay، طلع منها، حلو، طلع منها. بعد وين راح؟ طلع منها على الحمراء هاي، بعد ذيك الحمراء. خلينا نشوف هو راح يفوز الاول لو السيارات اللي ورا تفوز. فهو عبرهم بفرق شاسع جدا هواي، يعني هسه حتى اللي ورا راح يجوز يلحقهم، وهم بعد حتى اللفة الاولى ما مكمليها. هو هسه اللفة الاولى تقريبا كملها او بعد لا ما مكمل، بعد بيها راح يوصل اللفة الاولى تقريبا راح تكمل. شوف هسه، شوف شوف شوف، شوف. هم لسه بعدهم ما لاحقينه، مو صح؟ هي راح يوصل المكان نفسه. وين مكان السباق؟ مكان السباق وين؟ خلينا نشوف. yes، وصل، ما بقى شيء، ما بقى شيء. هذا مكان السباق هنا. هو وصل قبلهم بالباص اكيد، وصل قبلهم بالباص اكيد بهذا الفيديو. فايش قد تقيم هذا الفيديو من 10؟ انا تقريبا اعطيه 8 من 10. انت ايش قد تقيمه؟ اكتب لي تحت في التعليقات.